3 مرات أوروبا حاولت أن تغزو روسيا، طبعا آخرها كان في الحرب العالمية الثانية من خلال هتلر، والحرب العالمية الثانية كما تعرفون انتهت بهزيمة هائلة للجيش الألماني بسبب الثلوج والطبيعة الجغرافية التي لم تستطع الجيوش الألمانية أن تعبرها. لكن قبل ذلك نابليون نعتبر أكبر هزيمة سجلت في التاريخ البشري هي هزيمة جيش نابليون اللي قدر في ذلك الوقت بأكثر من 550 ألف مقاتل عندما عبر باتجاه موسكو. ولما جاء الشتاء لم تستطع الجيوش هذه الفرنسية أن تحافظ على مواقعها بسبب قلة الإمداد والاتصال بوطن الأم، ولما حاولت الانسحاب وجدت نفسها هدفاً للمقاومين الروس الذين أبادوا ذلك الجيش عن بكرة أبيه، ولم يبق منه إلا ما لا يزيد عن 20 ألف مقاتل بسبب مرة ثانية الجغرافيا الروسية والمناخ في روسيا.